دوك نجيوك يا تبونو، يا تبونو راني جاي. اقسم بالله يا فاس، فاس في المروك خير من حيدره في العاصمة، صدق او لا تصدق. ما نروحوش لاكادير وما نروحوش للعرايش وما نروحوش للسعيديه للشمال وما نروحوش لسيدي حم، يعني كيما نقولوا احنا قالها اللي خر باش واحد يهضر الحق برك. فاس هذه على بالك شو؟ مناطق داخلية في المروك، مناطق داخلية، مناطق الظل، مدينة فاس. فاس هذه انا في 94 عديت عليها، ماشي الا في القطار برك عديت عليها، بعيد بعيد عليا ما تبانش مليح. المهم والله بلاد نظيفة تهبل، نقية، سيارات جدد، شوني قاري وطوموبيلات بكل مدايرين بالخط، يعني كل واحد البلاصة تاعو، كل واحد في الكراج تاعو، كل نظاف، فيلات كاملة. وهذه فاس يحكيو عليها زعما هي المنطقة الفقيرة في المغرب، سبحان الله، نظيفة نظيفة نظيفة. وهذه ويحكيو على فاس هذه باللي فيها الجريمة وباللي يا ولدي يا معليش انا خطيني خليني نعيش فيها راه فاس، وخلي فيها الجريمة وخلي فيها الخلا، نظيفة، الزجر في الطرقات تاعها كاين الزجر، الظل، الطوموبيلات يشعلوا، نظاف نقيين. حنا في الجزائر ما كانش طوموبيله نظيفة يا الرب، ميريتي مسخه ما كانش. فيراري كاين زوز فيراري، كاين فيراري في فاس، مدينة فاس فيها الفيراري، بلاد تشعل، بلاد نظيفة نقية، وبلاد قلت لكم من افقر المدن في المغرب.